الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه أحمده سبحانه وتعالى على هذه الشكر الجزيل على جزيل منه وعطائه والصلاة والسلام على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة وعد أمانة ونصر الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى تركنا على محاجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. الخوف سلقكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولئك لم يؤمنوا يقول سبحانه وتعالى إن شاء الله وكان ذلك على الله عن شكر الله سبحانه وتعالى إن شاء الله. الله سبحانه وتعالى لو أنهم بعدون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قتلوا إلا قليلا مما رزقناكم حلالا لقد كان طيبا لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأوا من العذاب واشكروا الله سبحانه وتعالى لله سبحانه دقل فتشملسوا السولة الشركة تكركلوا السسر يالاتشون نقصروا الحمد لله رب العالمين قالوا يا الله سبحانه وتعالى نعمة الله إن الله يقول إن نعمة الله لمن واشكروا نعمة الله يا الله سبحانه وتعالى يوالى الله كبرتها أمسكوا إلى الله سبحانه وتعالى إن كنتم إياه تعبدون السم بتشينيانات ببتشينيت سم بتشام تعملكوا اندهوناتشو إلى الله سبحانه وتعالى بيلان بوتا الله سبحانه وتعالى تبتغوا عند الله رزقا فلقوا كالله سبحانه وتعالى سيسايا فلقوا واعبدوه السم بتشام ببتشينيت قد تغزوت شوشو جلالي عبدوية كامس نبيدرس راهيلو አንበሶ ጨንገር እያላችሁ የተለያዩ ሁኔታዎችን እያላችሁ ሌላን ነገር እንዲያትጣሩ ሌላን ነገር ድረሱልኝ እንዲያትሉ ሌላን ነገር አድኑኝ ገልግሉኝ እንዲያትሉ አክበረኝ አንስረኝ እንዲያትሉ ድረስልኝ እያላችሁ ሌላን ነገር እንዲያተገዙ ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ወሽኩሩ ለሁ እሱም ደግሞ አመስግኑት ኢለይሂ ቱርጅዑን መመለሻችሁ ወደሱ ነውና ይላል آئبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتمهم الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى ጨረቃና ፀሐይን አገራላችሁ እንደዚሁ ሌሊትና ቀን እንደማገራላችሁ وآتاكم من كل ما سألتمهم እናንተ ጠየቃችሁትን ነገር ደግሞ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሰጣችሁ ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala وإن تعودوا نعمة الله يا الله Subhanahu Wa Ta'ala ጸጋ بتقطرت لا تحصها قطراتشو هازرقوتم يا الله سبحانه يسطاشو نيما ان الانسان يسولي سيبالغن يسولج لا ظلم كفر كدياتኛ ነውና الى الله سبحانه وتعالى حبيبي كرام ወንድሞቼና እህቶቼ يا الله سبحانه وتعالى የሰጠን ኒዕማና ጸጋ ከኒዕማ ሁላ ጸጋ አፍደሉ ወኒዕማ ወዐጀል ወአክረም عن الإسلام